اخباركم البنات؟ هاي كي راكم دايرين؟ صباح الخير عليكم. كي راكم دايرين البنات؟ اخباركم؟ صباح الخير، صباح الفل. دوك نجي البنات نجيب الامور. صباح الخير، صباح الفل والياسمين. وين كنتي؟ راني غير هنا عمري. البارح ما درتلكمش ال live، البارح نضت الصباح طيبت الاهات الفطور، فطرت انا والدراري، بدلت قشي، خرجت، فهمتوا؟ ما انا من جيت عيانه، رقدت direct، ما غير البارح ما درتلكمش فيه ال live. نوقف لزواجي عام على فراقه، اليوم وصلت زوجي عام على فراقه. ربي يلاقيكم ان شاء الله في اقرب وقت يا رب. هيا قلت لكم الشيات خياتي، تما جيت عيانه رقدت direct. صباح الخير. عندي بزاف حوايج شلون ديال لايفات عمري نديرهم. هو البارح ما درتش، بصح البارح ما خليتكمش هكا، حطيت لكم الفيديوهات. غدوه l'anniversaire تاعي، joyeux anniversaire حبيبه، عقبال 100 عام ان شاء الله. جيلي من القلب. واه نيشان، صحيتي عمري، صحيتي حبيبه، والله ما شفتها كيما كانت معلقه لبستها. صحيتي اختي، ميرسي. شا كاين شا ما كاش؟ حب كي راكي اقبال عمري، ça va؟ قولوا لي البنات شتا كاين شتا ما كاش. شحال باقي الاولى؟ بقات لي 7 ايام، صبت غير نهار حتى اليوم. خواتاتكم عارفين باش دوشت وصفيتو كاع، بالك غدوه شنو الصباح صايمه، بالك غدوه شنو الصباح صايمه، ولا نصوم الاثنين والخميس ولا ما على بالي، ولا نصوم نهار الخميس ولا ما على بالي. نجيو نديرو الاومو، مشينا الدور دروك، دوشت كاع لروحي، دوشت لولادي معايا. توحشناك، ربي يخليكم شيات، ميرسي. رانا جينا شاكاين يمكن والو. cadeau راه جايك من غلبتي الكارديكو تاع cadeau حمبوك. حنا وجوهنا وجوه الكادويات نخات. ساره راقوني، بارطاجيني عند اسماء. ساره فاطمة كي راكي يومين ما بنتيش؟ لا غير البارح ما شفتكش، كان عندي عرس خويا بصحته، كل ان شاء الله تكون العروسة خير منها ان شاء الله. كي تلبسي حاجة بالمقلوب يعني راح تتكسري ان شاء الله يا ربي. انا صايمه عليا نتهنى، انا صايمه نحي عليا نتهنى غير. سلام على سلامتك، راكي تغيبي؟ والله لا راني غاينه شي تخيط. سلام كي راهي سليمة ما راهيش تبان. سليمة راني نهضر معاها، راهي غاية الحمد لله، غير صبح كنا نهضروا فيها حنا. البارحين طلعت معاها في ال live تيك توك، بالك ما شفتوش مانيش عارفه. فاطمة normal تغسلي بالصابون الغبرة ما يخصش الماشينه؟ لا عمرك spécial الماشينه تاعي هذا. صباح الخير، كي راكي انت وليداتك ça va؟ الحمد لله. وحده شفتها حطت قالت باللي مرت بالشنات قاست روحها، الله يجيب الخير. انا غير نسمعوا. اليوم عندنا نهار تاع الصيف سخانه راح وحنا البرا عندنا. صومي الاثنين والخميس منها دين ومنها اجر، ونصوم الاثنين والخميس خير. رسلوا سليمة ساريتا براي تحط les routines تاعها تما في الفيسبوك تاعها، دايرة سليمة ساريتا. بارطاجونا ال live شيرات. انا عندي 20 يوم، اليوم عندي 8. بصحتك عالم، بصحتك والله العظيم لا نحيتي على روحك، قلعتي على روحك. فطومه عينك راهم منفوخين تقول كنتي تبكي، والله العظيم والو. بصح انا مخلوعه في روحي، شوفوا عينيا كي راهي متفخه. رقدت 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 بزاف البارح، رقدت شربت sirop تاع رقاد، بصح عيني متفخين والله والو ما بكيتش كاع. علاه نبكي؟ ما عنديش حاجة اللي نبكي عليها، فهمتي عمري؟ قولها سليمة تحط لنا روتينات. OK واش بيهم عيني؟ والله العظيم ما كان حاجة، كان حتى حاجة. البارح كنت برا، دخلت جيت رقدت، شربت sirop تاع رقاد، رقدت طحت KO. سليمة واش حدير live؟ قلت والله ما على باليش يا تخياتي، بالك سهرتي في الليل رقدت عمري. انا بروحي راني مخلوعه، شوفوا عيني كي راهي. لا بالعكس تلبسي حاجة صباح الخير، انا واش صباح الفل. شواله ولدي شواله، دوك نفطرك نتايا وتروح ترقد، دوك نفطرك وتروح ترقد. على بالي كاينه حشانه، كاينه حشانه بنتي، كاينه حشانه، وا بنتي راهي حشانه، واخويا وزيني ولاليش واه لاليش. هادشي ابراهيم والياس ولدي سموه لاليش. ايا وابراهيم مسكين كيقول لك كيفاش يدلعه، كيفاش يدلعه لاليش. راحت فيه الياس ولدي، راحت فيه لاليش، وليت نقول له لاليش مسكين. هيا هات معايا يزقي، علاه تقولي له لاليش؟ قولي له بارش، عيطي له باسمه، وحنا هذا الاسم على حاطينه وراحت فيا لاليش. ما طقتش نقلعها كلمة لاليش. وسليمه فاني من تعيط تقول لي وين سليمة، من تعيط فاني تقولي فوتي لي لاليش، صاي راحت فيه لاليش. ابراهيم بارش لاليش، يقول له لاليش. هيا قلت لكم شريت خواتاتي راحت فيه لاليش. معايا يزقي اهات معايا والو، راحت فيه لاليش. نوض ابراهيم. هادي راني جبتها مامي. من رقد على بيها منفوخين normal، هاي منفوخين. لا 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 ماشي مشو رايكي، قسما بالله وقسما بالله وقسما بالله. انا كنت كي نحكي لكم normal شتا كاين، والله ما كان حاجة. البارح ما جيت حتى الفلي، حتى الفلي جات انا اهات. هي اسماء راحت مع راجلها وانا جات معايا امينه مستغانيه، خاش تكون قريبه ليا، حطيتها معايا في اللوطو. ابراهيم هيا حطيتها معايا، ومن بعد كي جيت للدار، جيت للدار حطيت الاهات الحشه تعشى. هيا انا تعشيت ورحت طحت KO رقدت direct. طحت قلت لكم رقدت ما تامنوش. وتشور ابراهيم الياس راجلك عطاك طريحه، عطاني طريحه تاع كلاب عمري، عارفين ما تامنوش. شوفوا راه يعيط لي، غادي نرفد عليه ونعاود لكم. صحة الشيرات غادي شيرات سمحولي سمحولي، نخايتكم سمحولي. عيط لي على الجنسيه، قال لي بلي طلبوا لي ال passeport تاعك نترجموه. هيا قال لي زعما ما عندكش وراقي تاع الترجمه؟ قلت له لا. قال لي سما لقليل ما نروحو نترجموه، لقليل نخرج من الخدمة نديرو نهار، نخرج من الخدمة ونروحو نترجمو ال passeport تاعي عند ال notaire. عطاونا وراقي جدد تاع الجنسيه، كانوا عاطينا وراقي اخرين ودوك الوراقي annulé وهم. قلت لكم بلي annulé و لي من رحت من هوت للجزائر، قلت لكم بلي annulé و لي من هوت للجزائر. اما دروك طلبوا لي ال passeport تاعي نترجمه. سلام، كي راكي؟ معاك ام عبد الرحمن. مرحبا بك ام عبد الرحمن. فاطمه، يعطيك غمه، نسيتك في التليفون وانا نخدم شغلي. معليش، انتي تعلميها تلبس. راكي صايمه؟ علاه، كليتي؟ مانيش صايمه عمري. فاطمه، كليتي؟ مانيش صايمه. سمنتي؟ والله شوفي اختي نيشان سمنت، والله راني باين نقص، قسما بالله. شيت خواتاتي، ما نكذبش عليكم، راني باين نقص، بصح ما عرفتش كاع شتي ندير، شتي ندير الشيرات. تعرفوا انا فيا حاجة شيرات خواتاتي، من نقص من نبدا بوجهي. وانا تعرفي شوفي، انا من نسمن من وجهي، انا تقتليني وما تخلينيش نسمن من وجهي حبنيتي. انا شوفي غير نقعد سمين وما ننقصش من وجهي. قلت لكم بلي انا من ننقص من وجهي تولي نبان راني في الميزيريا، la misère، تباني راكي مغبونه من وجهك، يقول لك هكا ضعيف وناقص وكاع حالتك حاله، فهمتوا؟ انا ما نبغيش ننقص من وجهي الشيرات خياتي، ما نبغيش ننقص من وجهي. شوفوا نقص على الوجه ما نبغي نوض. طيب هاك شرب الكوكا، انا بروحي باش نشربها. نشوف في روحي، صبت روحي بزاف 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 سمينه. دوارتي خرجت بزاف، دوارتي من ال césarienne خرجت بزاف، دوارتي من ال césarienne دوارتي خرجت بزاف. شريت la gaine، commandé ت la gaine البارح، رحت مع امينه وكاع واسماء وكاع، معيت نحوس على les gaines ما صبتش على حساب la taille هكا XL ولا صيب غير ال M وال S وكاع، spécial la taille تاع التراكا يديروا les tailles، يديروا ال S ويديروا ال M وكاع، ما صبتش كاع la taille على حسابي XL ولا. حبتي السروال 40 البارح ما جانيش، عباكم ملي تشوكيت 40 تاع وصل في النص ما بغاش يطلع، والله ما بغا يطلع. ثاني كي نقص الاول واه وجهي يبدا هو الاول. انا لو كان نحبس صايبان، نحبس الكوكا ونحبس والله الشيرات خواتاتي. واش دير روحك؟ اليوم عندي جوله، وا اليوم عندي جولة مع اسماء اختي الشيرات. قعدوا اليوم الجولة مع اسماء الشيرات، ها ما تنساوش تجوا كاع للجوله الشيرات please، لا بغيتو ربي غادي نحط لكم شوية هكا نديروا جولة انا واسماء. معمره تخرج الدواره césarienne، تخرج دواره، تخرج نيشان نيشان. تعرفوا واش غادي نولي ندير الشيرات خواتاتي؟ ما نكذبش عليكم، غادي من يولي يجي اهات في الليل اليوم نقول له شد الدراري وانا نروح نلعب sport، ما نكذبش عليكم خياتي، نقول له يشد الدراري وانا نروح نلعب sport من وجهي. هايوا نبداو كاع موجوهنا. اقعد كي حالتي ال césarienne دارت لي هكا وليدي واحد برك ال césarienne بزاف، وانا يخلعوني اللي يلبسوا السراويل وكاع كيما ديك صابرينا اللي متزوجة بتركي، ديك الوهرانيه هذيك تاني ال césarienne خرجت لها كرشها مسكينه، عاد كرشها مبلطه وتلبس السروال وكاع. داك النهار وين تا ما عندهاش بزاف، حطت وحده الريليزيه وراجلها في فوله موديل في وهران تاع ما يختاروا في القش، هي ولابسه السروال وكرشها خارجه، ولابسه السروال و normal و tricot قصير وكاع. شوفي انا ما نقدش، شوفي تكتلي نشري tapis وديري في الدار، ولا tapis. شوفي انا تكتليني بكرشي هكا ما نلبسش سروال، ولا لبست سروال نلبس تريكات طويلة. ديري لي الليم في الماء وشربي، الكرش تدخل عن تجربه. ديري الليم في الماء، وكيفاش نشرب هذا الليم في الماء؟ انا بين موت وكرشي خارج. لا انت عندك la taille شابه، انا كاع ما عنديش كرشتي بها مطبقه، ماشي مطبقه اسماء، ماشي مطبقه اللي يقول مطبقه كيما امينه المستغانميه مطبقه كاع ما عندهاش لا كرش لا والو، بصح انت شوية زعما ما عندكش، لا ما عندكش انت، بصح ما تقوليش مطبقه اسماء، شوية شوية. خامج، الله يعطيك مصيبه، الله يعطيك ال cancer يا سالم، الله يعطيك المرض اللي ما يداوش، الله يجيب لك مباصيه ان شاء الله. اقعد. كلشي نقص غير وجهي، لا نكره حياتي. وجهك علامة، خاصك تنقصي من وجهك. وجهك علامة، اللي ما ينقص كاع الصحة علامة، ينقص كاع الصحة. معليش غير قولوا لي كيفاش. انا بغيت ندير كيكة تاع الليمون، قالت لي اسماء، قالت لي اسماء الا نور غادي تبلوكي ما تجبديش اسماوات عندي. قالت لي اسماء نلعبوا جولة، لا بغيت ندير كيكة تاع الليم بصح نديرها كيكة الليم. الصيام متقطع. كيفاش الصيام متقطع؟ اي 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 مالك؟ كيما دروك عملت الفطور غليت البيض، كيما دروك غليت البيض. ولدت لا كان عليها هذا بقات كتشخاجه، والله الا لبستها قسما بالله لا شريتها ولبستها عمري. شربي الماء دافي على الخوا، صح ندير الماء دافي واللي ما قارص ما عليها والطبيعي رحمه، ونقصي الخبز. حاول يعطوني حاجة نيشان تنقص الكرش. الكوكا والسكر والعجين، يا ابني الخل التفاح مع الماء. عاوديها، واه انا غادي نعاودها الكيكه تاع الليم، غادي نعاودها الشيرات نعاودها، بصح نسيت شي فيها، نسيت. شوفوا مزية وزيت ربي، تقول واحد وقال لي فاطمة اللي ابراهيم شريت له ساندويش البارح ما كلاش، حميته له دروك ياكله. تقول واحد قال لي فاطمة ال tapis جديد والتفريشات، قال لي فاطمة ديري فيهم، ديري كاش تفريشه قديمة، فرشتها فوق ال tapis تفريشه قديمة، ديك التفريشه قديمة صدتها معمره la sauce. وي حوجي انا كون جات في الحوايج الجدد، واي حوجي انا كون جات في التفريشه جديدة، واي ربي يسترني. واي تقول واحد وقال لي فاطمة روحي ديري، صبته الزبل داير. تقول واحد وقال لي فاطمة روحي ابراهيم ما تعطيش كيما هكا. سبحانك يا ربي قسما بالله، لا تقول واحد وسلني، والله لا تقول واحد وسلني وقال لي فاطمة روحي التفريشه جديدة، قال لي ديريها. شيرات نسيت كيكة اللي مشى فيها، نسيت. الكازوز، خبز والكازوز ياك. tisane تاع الترك هايلة تدخل الكرش، tisane تاع الكرش تدخل الكرش، واه تروح عند العطار. tisane اللي تدخل الكرش كيسموها هادي، كيسموها هادي نسرين دينيس، كيسموها هادي ال tisane، حطي لي كيسموها tisane المنحفه، كيسموها نحي اي حاجة تاع العجين والسكر وكل خضرة والبروتين. كرجك. ناكل جيغا. ايه باغية تنقص وقد الكيكه بنديرها لراجلي ولوليداتي. لا ماشي بندير كيكة الشيكولا، بندير كيكة تاع الليم، بنديرها شيت خواتاتي عجباتو. اذا ما عندك انت ما عندكش الكرش، ام الغازات في كرشك. ايه الكمون والقارص والله عن تجربه. ديري الشرط بعيد الشر لا وصلنا لا اختي. انا كمون في الماء دافي ونقص السكر والحلو، دوك يروح النفخ كامل تاع جسمك. غير الخضرة والبيض واللحم. شوفوا كرشي، شوفوا كرشي، شوفوا شوفوا هادي كاع كرشي. هذاك لا راني دايرة la gaine، هذاك لا راني لابسه la gaine تاع ال pull. شكون بعتك من الجزائر؟ فاطمة حميدي تبيع الكريمة تنحيف شابه، والله ما نعرفهاش حبيبي. عليها هذه نقصو كاع داروا الشفط نقص الماكلة وصاي. لا ما نديرش الشفط. تعرفوا انا شايله اللي فرعتني وحسيت روحي بلي فرعتني العقدة، العقدة اللي كانت تجيبها اسمها اختي وكاع تاع المراة تاع الصحراء، هذيك هي العقدة انا اللي فرعتني، هذيك هي العقدة اللي انا فرعتني بزاف. هذيك هي اللي منها هي ما صاتش صحتي، هذيك هي اللي سمنتني اللحسه الصحراوية. واه هي اللحسه الصحراوية المليحه الوحدة تكون ناقصه، وما كليتش منها بزاف قسما بالله تحاسبوني بربي ما كليت منها بزاف. شفتها عند وحده دخل رسليها لي في الفيسبوك تاعي نسرين، عندي فيسبوك تاعي كي شلقتي فاطمة رسليها لي هذه اللحسه العقدة هذه، الا بغيتي ربي بالك تنتباع برا ولا نشريها. طبيبه في تركيا قالت لي نحي السكر. واه ابراهيم واه قيس هكا قيس. لا الحمد لله الحمد لله، لا الحمد لله يا ربي. والله هالشي تخيلتي بصح باش ندير هذا الشفط ولا ندير حاجة ولا هي من سابع المستحيلات، من سابع المستحيلات، من سابع المستحيلات باش انا ندير الشفط ولا ندير. الحمد لله. الحمد لله قابله بواش عطاني ربي، المهم الحمد لله يا ربي. الواحد ما يجهلش، الواحد الانسان ما يجهلش. الحمد لله انا نحمد ربي ونشكر. قطعت ودي مغرف صغيرة زنجبيل مطحونه نسيها. tisane efficace عن تجربه بيا بصح الشيرات. دوك انا هاد التيزانات وين يتباعوا هنا في الطرق؟ عجبت شنو نديه بالك باغي يرقد. نهضر. زريعه البسباس، زريعه البسباس مليحة. زريعه عندك فرح اختي، عندك فرح اختي كي قصتو. فرح اختي دارت la taille شابه، فرح اختي دارت la taille شابه. فرح اختي كانت كيف سمينه ودورتها وكاع، ملي كانت في الجزائر هي قالت لك ملي جيت لاسبانيا شربت الميغا 3. هي قالت لكم ملي جيت لاسبانيا قالت لكم بلي وشفت القور ناقصات وكاع دايرين la taille وكاع. قالت لي انا تاني درت la taille. مش حقنا ما تاع غير خير. شكون نتيا؟ شكون اللي تستحقي ال numéro تاعي؟ تي تاكلو تغمسي وراكي باغي تغمسي يا اختي. واش تبغي نديرو؟ باين نقطع في روحي الزمان خايتي، وباين نقطع في روحي الزمان والله. ها ولا ها غير بيض صافي، هذا ما كان. لا لا ما خلطش العشوب. لا نسيتها صار. نقص شوية، معليش معليش، مع الوقت مع الوقت مع الوقت ننقص مع الوقت. غادي نسير نروح عند العشاب، عند العطار. نروح عند العطار ونقول لها عطيني حاجة دخل الكرش ونشوف. ها ابراهيم الكرشه علامة، شريت له دواء علامة تسرحت كرشه، راني نديره له حاشا كي تيو هكا، كي تيو يجي طويل ندخله له حاشا كي نصاصيطه. déjà غير قبل ما ندوش له درتها له. عندي عجوزتي تاكل اليوم. عندي عجوزتي، عندي عجوزتي تعجبك في الليم، ما تامنش من عقلك. عندي عجوزتي ديما اللي مشرعها وتبدا تاكل فيه. ويهم خيتي، اقسم لكم بالله الا تشرعه وتبدا تاكل فيه. شكون انت يا مريم؟ شكون انت؟ نعيط لك في الميسانشر. فاطمة تقدري تعيطي لي في الميسانشر. شكون انت؟ شو هو الميسانشر؟ مريم هو اللي درت قلة الامعاء، ينقص مصارينك عصري في كل ماكله تاكلي. ما نطيقش الليم. انا الليم نديره في كل شيء، هو والحار. الميسانشير مني ما تجيش الميسانشير. نحس بها كوتشينا، واه قطع رابيتي وتشينا نشرب عصبه، نشرب قهوة كحلة. ما نطيقش نشرب قهوة كحلة خيتي، ما نكذبش عليك. عندكم حنان اختي تاكل قهوة تشرب قهوة كحلة، بصح خيتي انا والله ما بغيت نشرب قهوة كحلة. نسقسي دارك ولا كاريه داري عمري. اي قصد الميسنجر، وين نعيط لها انايا الميسنجر؟ بصح قلتي نبغي السمونيه فاطمة، نبغي السمونيه بصح خيتي صبت روحي بزاف، ما نكذبش عليك. السراويل تاع الجيش شنو ماشي نلبسهم، ما نجاوش قد السراويل، وما صبش la taille تاعي. ça va ليك وحشة منصور باريزا، كي راكي دايرة عمري؟ ça va راكي بخير؟ تقلعوا الدقة ام حمودي، ربي يخليك ام حمودي. حتى انا ماما تاكله normal، قهوة كحلة نضعزها كل وقت وعندي دواره. واش بيك فاتي؟ واش بيا اختي؟ ديريها بدوش يمي. ما نطيقش نشرب قهوة كحلة، ما نطيقش. عجوزتك راكي يا عمري ما اخي عجوزتي، قوليها وعاوديها حبي، قوليها وعاوديها اختي. انا ما عنديش مشكل معاها، انا ما عنديش مشكلة مع عجوزتي، الحمد لله يا ربي. قلت لكم دير العفايس دير، بصح مين نبقى نخمم ونقول هذه مريضه مسكينه عديمه ما تشوفش، باينة بلي ما نعاندهاش. باش من نهار انا هضرت لكم حاجة تاع الشر عليها، الا هضرت لكم حاجة تاع الشر عليها قولوها لي اختي. انا ما عندي مشكلة مع حتى مرا. شوفي انا المراة اللي كانت خاطبتني في الجزائر كنت مخطوبه عند وحده جزيريه في مصغالي في صياده، كنت مخطوبه شيرات خواتاتي وما كانش باقي لي على عرسي بزاف، باش ندخلها لك غير في راسك بلي انا ما خسرتش مع الناس ملي جينا في هاد الهضرة. قلت لكم انا من قبل كاع كنت ملكه في الصياده، صافي ما بقالش بزاف على عرسي، ما بقالش بزاف نفتح ونعقد ونصيبو وندير عرسي. ما كتبش المكتوب مع الطفل، ماشي مع والديه. اما لا انا مو لحد الان ما سمعت من عندها وفاطمة بطلنا عليك. انا والطفل ما تفاهمناش، كل واحد شاف حياته، وامها لحد الان نهضر معاها وتعيط لي كي راكي بنتي، وانا نقولها كي راكي خالتي، راكي بخير، راكي غاية، كي راهم الشيلات، كي راهم الكناينه، كي راهم وليدات، كل سيد فاني تزوجوا راه بولادو. بصح نعيط بقى ال contact بيني وبين هذيك الام، نعيط لها خالتي كي راكي دايرة غاية، لابسه طاطا، راكي بخير، راكي غاية. نعيط لاختو فاني نهضر معاها، تعيط لي نهضر معاهم، زعما ما عنديش مشكلة. علاش انا نخلي بلاصتي مقيمة مع الناس كيما شعب؟ غير البارح، وين البارح؟ لا البارح كنت نهضر معاها، قالت لي شوفي فاطمة بنتي، قالت لي انا نبغيك ونموت عليك. قلت لها وانا ثاني نبغيك ونموت عليك وعزيزه عليا وما سمعت من عندك حتى حاجة. قالت لي انا نفرح من نصيبك هكا تسقسي عليا، تعيطي لي، نعيط لك من بيناتنا contact. قالت لي نفرح. علاش نفرح؟ قالت لي نقول بلي انا داك الانسان ما رانيش. قالت لي شحال من خطره نقعد نقول بالك ديك الطفلة خسرت معاها، بالك ديك الطفلة ظلمتها. نقولها قلت لها شوفي طاطا فاتحة، قلت لها شوفي ما ظلمتيني، ما خسرتي معايا، ما خسرت معاك ما والو، انا ولدك المكتوب ما كتبش بيناتنا، كل واحد هو ثاني داك الانسان راه متزوج راه بوليداتو، راه وانا ثاني راني متزوجة بوليداتي. بصح انا انت يمه بقيتي عزيزه عندي، ما عنديش انا نخسر معاك، ما عنديش انا. فهمتوا الشيرات خواتاتي؟ فهمتوا؟ نهضر معاهم يسقسوا عليا، يتفرجوني في اللايفات، تتفرجني في ال live تسقسي عليا normal، ما عنديش مشكلة. انا لا ديك المرة ما تزوجت مع ولدها ولا ما خدتش عندها، ايا صاي نبلوكيو، ولا عجوزتي لا انا عجوزتي صاي قبيحة وتشيط راجلي، انا لا عجوزتي ما نهضرش معاها. انا ما عنديش ديك العقلية، انا نهضر مع كاع الناس. فهمتي يا عمري؟ انا عجوزتي شحال من خاطر نصيبها مسكينه تهضر مع راجلي تشيطنو هكا كش ما تقول له راك كل يوم تخرجها، راك كل يوم تشي هاك، من ندير عليها ما نديرش عليها، مرا كبيرة. فهمتي يا عمري اختي؟ ما نديرش عليها، مرا كبيرة، راه كبيرة، ونبقى نخمم ونبقى نطلع ونهود. انا نقول بلي عجوزتي فاني مسكينه عديمه وما تشوفش، الله يحسن العوان. وكون كان جيت انا ما ديروش النقاط شيات، ما تكثروش النقاط، علاه تكثروا النقاط؟ كنقول بلي انا ثاني عجوزتي عديمه مسكينه ما تشوفش، باينة بلي الغل تاعها. شوفي ديتي ولدها ولا ما ديتش ولدها، هذيك المراة ما شاء الله، انا ما شاء الله ما سمعت من عندها حتى كلمة تاع العيب لحد الان، ما سمعت عندها حتى كلمة العيب، ديت ولدها ولا ما ديتش ولدها، الله يسهل من الجهة هذيك الاخرى. هاي واش هي خواتاتي؟ نقول عجوزتي مسكينه كبيرة هذه تبقى لها شي خواتاتي، ومريضه مسكينه وعديمه وما تشوفش، والله غالب، والله يحسن العوان، واحد يحسن عون خوه. فهمتوا شي خواتاتي؟ على داك انا ما خصتش مع عجوزتي، انا قلت لك انا ما خصتش مع الناس، انا اكثر من تكون مرا كبيرة انا normal نهضر مع الناس نسقسي normal، ما عندي حتى حاجة، ولا انا داك الانسان صاي ما نخرجش نقطع علاقتي كاع مع انا لا normal علاه، بصح ما نديش عليها. ايوا تلقينا كاع تتعاندي فيها ما غادي ديري حتى حاجة. فهمتوا؟ انا قلت لكم بالمرة تقول لي بلي فاطمة نبغيك نتفرجك ويعجبوني لايفاتك وتعجبيني من تكوني تنقي وتعجبيني من وتعجبيني من، ça fait plaisir، ça fait plaisir. انا نهضر مع مرا ونسقسي عليها وتسقسي عليا ونهضر معاها وتهضر معايا ونهضر معاها، وكل دقيقة مسكينه ترسل لي كي راكي دايرة بنتي، اخبارك بنتي. علاه انا نروح نخسر مع المراة؟ انا ثاني نرفد التليفون نعيط لها كي راكي طاطا، كي راكي نرسلها les vocaux نمشي نهضر معاها، les vocaux كي راكي طاطا اخبارك، تصيبني مطلعه story تلاخرني، تصيبني l'anniversaire تاع ولدي ترسل لي joyeux anniversaire، تصيبني مطلعه بلي راني مريضه ترسل لي ربي يشافيك بنتي وهاش ديري وهاش ما ديريش. ça fait plaisir، ça fait plaisir. انا وحده تسقسي عليا، واو لا لا، انت ما سويتيش سويتي وحده تسقسي عليك، وكاع انا تاني من نصيب عندها حاجة نسقسي عليها كي راكي دايرة غاية، نهضر معاها منا نتهضروا في les vocaux، تبقى تحكي لي، تبقى تهضر معايا، تبقى normal. علاش مخليه علاقتي مليحة مع الناس؟ مخليه علاقتي مليحة مع الناس، فهمتوا؟ انا مخليه علاقتي مليحة مع الناس، مع كاع الناس مخليه علاقتي مليحة معاهم، ما خصش خاطش علاه انا مرا ما خصتش معايا، مرا ما سمعتش من عندها كلمة الشر، مرا ما سمعتش من عندها كلمة اهم، مرا ما سمعتش من عندها فاطمة بطلنا عليك. نهضر عجوزتي قايمة بروحها. العديم هادو الشيات خواتاتي، هادو اللي ما يشوفوش ربي يعطيهم، مانيش عارفه الا تعرفوا ولا، ربي يعطيهم واحد الحس، يعطيهم واحد الحاسة يحسوا كل شيء. شوفي صح دوك من نكمل نشوف عمري، ربي يعطيهم واحد الحاسة. قال ندير خرجي الشكميله فهمتوا الشيرات خواتاتي؟ ربي عطيهم واحد الحاسة يتحسوا. انا عجوزتي تحس، تعرف تنشر، تعرف دير كلشي. قلت لكم نبقى خطات نبقى مخلوعه، خطات نبقى مخلوعه ومشوكيه. واه بصيرة، شيله بصيرة، يعطيهم البصيرة، شيله البصيرة البنات، البصيرة. كي تاع ما كنتي كنت كيفاش البصيرة؟ بصيرة القلب، فهموني حوايج الله بغيتو ربي. شيله البصيرة كي زعما حاسه يولوا يتحسوا ولا شاه؟ يا على بالنا البصيرة، قولوا لي قوة البصيرة، شيله ديال البصيرة. سهيلة صباح الخير عمري، حطيها فاطمة الطفلة فري محتاجه، من بعد نحطها ساره دوك ما قدش نحطها. خلعني والله العظيم، معليش ديري مرا كبيرة بتبقاي تلاخري فيها، قالك ساعة في الماء تيبرا. حاسه يشوفوا بقلوبهم، يشوفوا بقلوبهم يحسوا. راني نقولها لكم هادي قلت لكم انا يجعل ربي يسمح لي. انا النهار الاول شيت خواتاتي من جيت هي، وكانت تجي عندي هكا تقعد عندي يومين 3 ايام وكاع، كنت نروح للعروبيه هي ونعيط لها نقولها انا، نقولها شوفي الحوايج راهم في الماشينه، ما قلعيهم، نقولها نخافهم يغملوا، نسيتهم في الماشينه نخافهم يغملوا، غير هكا غير حطيهم في الصاله هكا، نقولها غير خليهم في الصاله فوق الاخرين. اما لا نروح ونجي ونصيبها خارجه في البالكو وناشرتهم، وتقشيره مع تقشيره، وكيلوطه مع كيلوطه، وسروال مع سروال، وتريكو مع تريكو، تشوكه تقشيره مع اختها، تقشيره مع اختها. اي انا جيت انايا قلت لراجلي، قلت لها روح نقول لك ديتو للبالكو، قلت لها شوف امك راهي دايرة تقشيره مع تقشيره، وقالت لي انا امك ما جاتنيش باللي امك ما تشوفش، امك تشوف وراهي لعبتها. كنت عروسه جديدة، يجعل ربي يسمح لي شحال من خطره ونطلب منها تسمح، نقولها يا يما، نقولها اني، نقولها ازور الله، نقولها ما كنتش نعرف، كنت كيما حنا نقولوا جاهل، كيما حنا نقولوا جاهل، وحده جاهله ما تعرفش. نقولها سمحي لي، راجلي يبقى يضحك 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 يضحك، هي راح قالها لها ولد الحرام، من قالها لها زعفت وبكات وراحت، ايوا قالت لي راكي مشكه في مرضي ومنا وانا هكا وانا هكا. هي تا بعدا كيما عرفت باللي تحس ديك الحاجة وكاع، قالت لي انا هذه للدار، قالت لي كنت قاعدة فيها 10 سنين، كانت قاعدة مع راجلي، انا عجوزتي كانت قاعدة مع راجلي هنا، قالت لي انا هذه الدار كنت قاعدة فيها مع 10 سنين، قالت لي نعرفها كاع كيفاش دايرة وكاع كيفاش ماشي دايرة. وخطره فاني رحت نقيت كاع، بدلت التخميلات، بدلت القراوز درتهم لتحت والقراوز درتهم الفوق، قلبت كاع السافي على العافية بدلت. ايوا رحت ومين جيت صتها مطيبه، مين صتها مطيبه قلت لها انا، قلت لها كنسقسي، قلت لها انت القراوز وصتيهم، قلت لها راني بدلت لهم بلاصتهم، قالت لي حوست عليهم وصبتهم. تشوكيت. ايا تم بعد كاينه باش عرفت بلي راجلك غادي يفهم فيا. قال لي ربي عاطيهم الحاسة ويتحسوا ويعرفوا ديك الحاجة وين دايرة وديك الحاجة كيفاش دايرة. انما لا تعمى الابصار، انما لا تعمى الابصار، انما تعمى القلوب التي في الصدور. الله يرحم داك الفم. الحمد لله شوفي متغلي فيها، ما سمعتش من عندها حتى كلمة العيب، وهي ما سمعتش من عندي كلمة العيب à part هذه الحاجة برك. مرحبا مرحبا والله العظيم بابا مسكين، فهمتوا؟ والله ما سمعتش من عندها كلمة الشر ولا حاجة هكا ولا هكا، شو ولا غير ديك الكلمة اللي قلتها لها. وكيجي ربي يسمح لي، ربي يشافيها. يا كيفاش عرفتي يا خالتي ام سليمة؟ خالتي ام سليمة بغيت ندير كيكة الليمون هذيك الشيرات خياتي. يعني شتات في الليل ونديرها ولا تنطيب. غادي نطيب اليوم plat، غادي اليوم نطيب plat في الكوشة. غادي ندير هذا plat. شفت هذيك صابرينا اللي متزوجة مع تركي دايرته، قطعت صغير بطاطا صغيرة صغيرة واللحم صغير صغير، خلطتهم كاع، دارت فيهم القراوص وخلطتهم، دارت الدهن ودخلتهم في الكوشة، جات شابه. غادي نطيبها. فاطمة علاه ما تحبيهاش تعيش معاك؟ عمري اختي راح نقول لك حاجة، انا عجوزتي عندها دارها وحدها، وعجوزتي والفت وحدها، عجوزتي ما تبغيش اللي يدخل فيها ولا تقولها لا ما ديريش ديك الحاجة ولا ما ديريش ديك الحاجة ولا ما ديريش ديك الحاجة، فهمتي اختي؟ عندها دارها وحدها. هي كانت قاعدة هنا مع راجلي من ما كانش عندها الدار، وهي صاي شرات الدار، هي شرات الدار صافي شحال عندها، راه عندها عامين ملي شرات الدار. فاطمة شفت جداتك في المنام يا وجات. وي كرعيات نملو. وي كرعيات نملو، وي كرعيات نملو، وي مخيتي. ندير السوبر كاع هنايا دوك شوية هكا. وي كرعيات نملو. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. الشيرات غادي نديرو ال live في التيك توك، روحوا للتيك توك الشيرات خياتي، ما تسمحوش فيا. الا بغيتو ربي جيتكم بجاه النبي، غادي نلعب مع اسماء 10 جوالات. الا بغيتو ربي روحوا عند اسماء. غير جيش وردي راني دايرة الجيش تاعي، انا الجيش تاعي راني كاتبه تاع صح. عطوني اسم تاع الجيش تاعنا، يعطوني اسم تاع الجيش تاعنا، ما نديرش جيش الوردي، ما عجبنيش انايا. شنديرو جيش كيسموه الجيش تاعنا، كيسموه كل وحده تعطيني اسم، والاسم اللي يعجبني نختاره. كيفاش نسمو les abonnés تاعنا؟ هيا عطوني اسم الشيرات خياتي، عطونا اسم نديروه. ديري جولة على الوحدة، على الوحدة شحال تكون الساعة عندنا الشيرات هنا في تركيا؟ عطوني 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 اسم نسموكم. الجيش الابيض، الجيش الابيض، جيش القلب الابيض. اوه الجيش الابيض، هيا صاي الجيش الابيض، خاطر جايين نديرو قلوبه بيضين. هيا صاي الجيش الابيض، على حساب قلبي، قلبي بيض انايا. هيا روحوا، هيا الجيش الابيض، الجيش الابيض، والله ما اي الجيش الابيض، صاي الجيش الابيض. ما عندكش تيك توك؟ طلعي تيك توك وديري لي abonner. عمري تيك توك ساهل، روحي طلعيه وديري لي abonner خايتي وصافي، وروحي تفرجي جولة تولي خاريه بالضحك. اليوم كانوا جايين عندي ضياف وتانيلت، قال له مرتي شدوها في السبيطار. هيا الجيش الابيض، هيا صاي غنسموكم الجيش الابيض. اي خاطر جاية ديروا قلوبه بيضين، قلوبه بيضين. سميه جيش خمسة في عيني والله لا عندها صح. واه بنتك جاتني على حساب قلبي. قيساش الجولة، جولة على الوحدة تكون عندنا 3 تاع الحشيه. اما على بالك نروح ندير الكيكه تاع الليل، ندير الكيكه تاع الليل، بصح نسيت الكيكه تاع الليل شتا فيها زوج حبات، نسيت كاع شتا فيها. الا قليل شوف قلت لكم انا ما نحفظش، انا ما نحفظش، نسيت شتا فيها هذيك الكيكه تاع الليل، حوج نسيت شتا فيها. الا قليل نشوفها، قلت لكم ما نحفظش. جيش طلابات التيك توك ما خليهاش في قلبك الشكامه بزازه كيما قالت لك اسماء. هي الشيات قلوبه بيضين، قلوبه بيضين، قلوبه بيضين الشيلات. بصح حتى الثلاثة مازال الحال، حنا عندنا راهي وحده. سما الشيات خواتاتي، سما obligé عليا ندير الحشا، سما obligé عليا ندير الكيكه تاع الليل، والكيكه تاع الليل مانيش عاقلة عليها. سما شحال ندير copier ولا تروحوا تشوفوا وتجوا تقولوا لي شافيها، تروحوا تشوفوا وتجوا تقولوا لي شافيها. 213 معناها جزائريات وقلوب غوص. كيفاش سميه جيش المتوحدة؟ قارعي ولا نتعوق؟ كيفاش 213 معناها جزائريات قلوب غوص؟ ما فهمتش. نقدر نتفرج، تقدري تتفرجي غير حلي ال compte غير بالفيسبوك تاعي، بالفيسبوك تاعك مامات اولادي غادي تخرج لك بلي الايميل وغادي تخرج لك، ديري غير الفيسبوك تاعك، حليه غير باسمك تاع الفيسبوك وصاي. شيف امير ديري لي تشوفي وصفه ال citron تاع الليمون. شيف امير ديري لي وصفه ال citron تاع الليمون. شيف امير نسيت شافيها. 3 بيض، كاس حليب، نص كاس سكر، كاس سكر، فانيلا هكا، وخميره. صحولي ولا خطات على جال direct كيكة شيكولا نفس الوصفة. 3 بيض وكاس حليب، لا دير نص كاس حليب وقيله. احنا بشار ابراهيم روحوا تقهووا عندي في الجاية، بديت بها ما حديش من بعد تجي تيك توك ياكل connexion. بصح 2 بيض، كاس الا ربع سكر، ربع كاس سكر صح، 2 بيض، كاس الا ربع سكر، ربع كاس سكر، كاس الا الربع. شاكي تقولي كاس الا الربع؟ 2 بيض، كاس الا الربع سكر، ربع كاس سكر، نصف كاس حليب، la vanille. كيفاش سكر 2 خطرات عمري؟ citron تاع الليم. واه هاوني خايفة ال live يتكوبا. كيكة فيها 2 بيض، فنجان زيت، فنجان سكر، فنجان حليب، la vanille. لا ما فيهاش الزيت. نروح نشوفها ونجي. 213 قراها بالفرنسي معناها تاعو هو، هي الجزائرية. 213 نديرو جيش ابيض، الجيش الابيض شباب، قلوبه بيضين يجو شابين اقبال. طيب في وليمة حاطه فاطمة، شفت جداتك الطيب في وليمة حاطه 10 غزرات معمرين اللحم، غزرات معمرين اللحم. قالت لي انا يسموني ام السعد، وهذه الوليمة الرشيدة جاية من الحج، مدت لي طرف اللحم في الخبز. قلت لها خالتي انا ما ناكلش اللحم، قالت لي مديه الاسماء جيعانه وتبكي. صح كانت اسماء تبكي بزاف. اللحم في الخبز، قلت لها خالتي انا ما ناكلش اللحم. يا حوجي شتياله جدتي راهي باغية الصديقة، راهي باغية الصدقة تاع الطعام. قولوا لي المقادير. 3. هاي لي هاد جابتها لي. تسقسي كيكا. هادي واه جابتها لي. اروحي ندير épingler ك باش نقراك غاية. المقادير 3 بيض. يا مبغاش يطلع لي commentaire تاعك. المقادير 3 بيض، 1 كاس سكر، كاس الا ربع حليب، نص كاس زيت، فانيلا. حوجيانه وراهي فانيلا، 2 كيسان فرينه، 1 خميره اي صحة. 3 بيض. اي خلطهم بال batteur، يا راني عاقلة، يا خلطهم بال batteur. رجعوا الشيله. غادي ندير كيما درت انا داك النهار، ندير غير 2 بيض باش خصني صغير. شنو درتها الشيرات. ياوها حي خميره تاع الكاطو راهي. شنو تقابصه تاع خميره تاع الكاطو؟ شريت crème chantilly وشريت. يا حي عليا على غلبة فاطمة. لا باني سكر خميره تاع الخبز ما كاش. حوجي والله غير شريت خميره تاع الخبز، والله غير شريت خميره تاع الخبز دراري. راني عاقلة على روحي حوايج. شريت خميره تاع الخبز. ها هي اختي، انا ماشي من عاد زين. 3 بيض. نروحو نديرو كيكة الليمون. نديرو 2 بيض. كاس سكر. هادو خرج علاه ما نديرش كيما هو parce que انا التسنيد تاعي صغير. نص كاس سكر. رجعوا الحليب. سميتك تخرج صديقة. ياه صحطوني تاع الليم. لا تاع انتي اللي commentيتي لي، الا بغيتي ربي قولي لي الليم شا دار فيها. الليم نسيت سكر glacé دار فيها، دار الليم. ايوا ونخلطو شوف الليم هذا مع السكر شا دار اختي، شا دار. الا بغيتي ربي فكريني انتي اللي commentيتي لي، الا بغيتي ربي عاودي تفكريني اختي. دار الاخرى فكريني انتي خيتي تاع الليم. فكروني بالليم. الليم شا دار؟ الليم دار السكر، دار الليم عصره ودار السكر glacé، دار المايزينا. كريمة الليمون، زوج حبات بيض، كاس الى ربع سكر، فنجان زيت. لا لا لا، كريمة الليم الليم الليم، هذيك الكريمة تاع الليم شنو نديرو فيها؟ نرجعو قبل ما نطحنو الشيرات نخوو هنايا الكوشة. السني هو اللي ندير فيه، نديرو الكوشة تحمى. راني على تاع الشاف امير الشيرات، راني على تاع الشاف امير اللي درتها انايا. شوفوا لي كريمة الليمون شافيها الا بغيتو ربي الشيرات. لا الليم الليم نعصروه داك الصفوريه اللي نديروها الشيرات، راني على ديك الصفوريه. ها الكريم تاع الليمون شنو داير فيها. الا بغيتو ربي الشيرات تدخلوا قراو لي وروحوا، الا بغيتو ربي فيكم صدقه عليكم على الوالدين، روحي قراي لي تاع الليم شنو دار فيها. دار الليم عصر الليم وقيلا شي حبات كبار، انا ندير فيها الليم معصر والمايزينا وال colorant تاع، بصح كاينه حاجة اخرى. كريمة الليم شنو دار فيها؟ كاس ما، نص كاس عصير ليمون، مغرف مايزينا، 3 مغارف سكر. صاي صاي صاي. نجيبو الفارينه، شيرات غير قولوا لنا قيساش بغيتو نديرو في ال live. نطحنوا الفارينه. عليكم زيت طحنتها، شوفوا واش خرج منها الفارينه، يا درا مزية طحنتها. كريمة الليمون عجباتو عجباتو اهات اهات، عجباتو بزاف كريمة الليمون. الخميره غير وحده، يا غير وحده sachet. نص كاس ليمون صاي صاي. شوف انا ننسى الشيرات، شكون اللي كيفي؟ شوفي انا يا اختي لا غالب من عندهم، ربي داير لي حاسه تاع ننسى، فيا الزهايمر فيا الزهايمر، ننسى الشيرات والله الا ننسى خواتاتي، والله مانيش زعما نكذب عليكم ولا، بصح ننسى بزاف. انا انسانه ننسى وما نعقلش. انا دروك تجي عندي تقولي لي فاطمة ديري الصابلي بلا ما تشوفي ما نعقلش عليه، لو كان ما نشوفش كون زعما يقطعوا الانترنت، ما كاش الانترنت لا غالب صاي ما ندير والو، ما نديرش والله ما ندير. علاش؟ لا غالب من عندهم. انا تاني ننسى، انا ننسى بزاف. شوفوا بلي تقلتها شوية، بانت لي بلي تقلتها شوية. بانت لي تقلتها، بانت لي تقلتها. انا تاني نتلف بزاف انايا، والله ما كان اللي يتلف كيما انا وحدي. افندم فندم ne istiyorsun? Ha? Tamam bekle. Hey! Efendim? Su? Ne istiyorsun su? Ha. Ne istiyorsun? Efendim? Hocam kaşıyı Ne istiyorsun? Hadi. Ne istiyorsun? Al. Bu mu? هيا نوض الشخم لامك. هيا طيب. ايه الشيرات لازم الليم يكون، لازم الليم يكون بارد، ولا كيكة لازم تكون باردة من ندير فيها الليم. عباكم بلي انا خطات ما نفهمش ولدي خطات ما نفهمش، ولدي خطات ما نفهمش. نيسترسم هاد السر، نيسترسم هاد بومو böyle. اليوم درت البسبوسه بصحتك عمري. كي دايرة دي بسبوسه؟ البسبوسه الشيكولا. شربيها وخليها تبرد، وديري crème chantilly وخليها ديك الكريمة تبرد. على راني بنوجد كريمة دروك. عليها راني بندير كريمة من دروك. افندم. Ne istiyorsun إبراهيم؟ صباح درت الكعك علامة، بصحتك حبيبي. ما عمرتليش. بسبوسه تاع الشيكولا. كريمة الليمون تاع الصح ما فيهاش الليمون، ما فيهاش الماء. اختي باينة بلي ديري فيها الماء عمري وبديري غير الليمون وحده، الليمون حامض هكا وديريه وحده لا. Ne istiyorsun؟ على بلي ابراهيم، على بال بلي انا صديت نكره منك، على بالك بها. mais تبقى غير تعوق، mais تبقى غير تعوق. انا ما نبغيش هكا ولدي، انا التعواق هذا ما يخرجش عليا، ما يربحش عليا انا تعواقك. تعواقك انت ماشي غاية. شباغي مشي عارف روحو شباغي. مازال ما عمرتش كاس، لازم ديريها باردة كي تحطيها على الشونتي. واه عليها راني باين نصنع هذه كيكة الليمون نصنعها، هذه الاخرى سيرتي على بالي يكسلوكم. شو تبان لي بزاف الليم. انا jamais كليت بسبوسه الشوكولاتة هذه اللي كنتو تهضروا عليه. ايا دوك نروحوا لهذيك المراشة قالت لي نقراو المراشة كتبت لي شيرات. ما تنسونيش في الكيكه، الكيكه راهي في الكوشة، شوفوها مازال الحال، مازال. ها ولا نصف. شنو من بعد كي ضربني في الفرن، ضربني في المصاصه على ابراهيم ولدي. هني عرفتوا شنو نقرا واش قالت لي؟ كريمة الليمون، نص كاس ماء، نص كاس عصير، نص كاس ماء، نص كاس ماء، نص كاس ماء، مغرف مايزينا، الصف بارد في البارد، ومن بعد حركية فوق النار. صحة. قلتولي مايزينا، مغرف كبيرة مايزينا، 3 مغارف سكر، كاس ماء. صح. نزيدو نضيفو العليش. رجعو الياس جناط نروح نجيب لهم الماء ونرجع. العصير كثرتي غير نص تجي حامضه. نزيد الماء، نزيد الماء الشيرات. صاي معليش درت الماء، كثرت الماء. نديرو شوية زعفران كيما درت داك النهار. لا لا مليحة. انا درت غير نص حبه تاع قارص. شانتي عندك؟ عندي شانتي. زيد السكر، صاي درت 3 مغارف. ما راكش صايمه لا عمري، حتى اليوم باش دوشت اختي. قلعي الكتبة امي الثانية. لا واش تبان ندير اختي؟ والله من عندهم. اسمع عندها الزاز تاع الليم. انا ثاني عندي هوالا، هوالا الليمون. شوفوا كي لابسه ثلاثة تريكو بيه بال survêtement تاعو عمري. ال survêtement تاعو هي ليها. tricot Chanel بيه بال survêt تاعو، survêt هادي رحتي تضيع البارح. لا ما رحت انا. او كيكة فيما زدت حلال. لا نعقل عليه نهار شيتها ما شيتهاش، رسلتها لي وحده درت لها publicité هنا في اسطنبول، تبيع هاد الصوالح على وحده في اسطنبول، ترسل les survêts كيما كان للجزائر. فهمتوا الشيرات؟ هي كومونديتها عليه. لازم نشربوها شوفوا جات جهة معمره وجهه خاوية. تشرب لا ما نشربهاش بالكيك، نشربها بالحليب. راني عاقلة بلي. مادامها باردة هكا تشربيها بالحليب. الجو هذا راه يطيب، هذا راه الليم، الليم لازم تحركيه. شوف شوفوا كي راهي، شوف شوفوا ها راه يتقال، شوفوا بدا يتقال. ها طفيت عليها. سام. Voilà، دروك نخلو هذه تبرد. نخلو الكيكه تبرد يا الشيرات. ما ندير لا دهان لا والو، لا وما نديرش فيها الدهان، غادي نخليها تبرد، دخلها الفريجيدير خليها تبرد. نروحو نديرو crème chantilly البنات، نوجدو crème chantilly تاعنا. ما تدخليهاش حامية وفي الفريجيدير يضيع لك. لا ماشي الكيكه، دخلت الكيكه، دخلت هذيك. فاطمة اذا جاتك طالعه شوية في الوسط سويها بالموس قبل ما جاتني طالعه، واه بصح normal normal ندير لها crème chantilly وندير داك النهار فاني جاتني كيما هكا. في كاس تاع الشونتيي في كاس تاع الشونتيي شحال نديرو ماشيرات. في كاس تاع الشونتيي شحال نديرو مع البنات. هكا شحال نديرو؟ نديرو نص، نديرو نص ما بارد، لازم يكون بارد. الماء تاعي تاع الاخر بارد شيرات، ما تقولوليش ماشي لا يليق بارد في الفريجيدير وكاع. الماء تاعي glaçon. داك النهار تاني درت فيها الماء وجات شابه. تطلع بالماء، تطلع normal. داك النهار انا طلعت لي بالماء normal. ولا يقولوا لي فاطمة ما ديريش الماء، ما ديريش الماء، ما ديريش الماء. ايوا بعد كاين اللي درت الماء ولا تطلع normal. الماشينه تدور. اسمع راهي تعيط لي. كملوا coucou من نروحوا للتيك توك الشيرات صحة. في التيك توك نكملها معاكم، نديرو جولة الحس هاو شتا بان لك اختي، هاو الحس شتا بان لك 8000. خليني منها بعد الناس مرضى، انايا نبقى نتبع فيهم هادوك مرضى، واللي يتبعوهم مرضى على حسابهم، واللي يصاحبوهم مرضى على حسابهم. انا هذيك نبقى نتبع فيها، خليها طلع حتى شوية مشاهدات، خليها تسمعني عليا. على هذيك جاتكم جديدة، جاتكم هذا وين بدات تسمعني، هذيك وين تسمعني عليا، مريضه بيا الله غالب. هذيك مريضه، واللي يتبعها مريض على حسابها، واللي يصاحبها مريض على حسابها، واللي يدخل لدارها مريض على حسابها. حتى هي دخلت للتيك توك. وفاطمة عندهم الداعمين والناس يدعموا فيهم، والحوت وشتا حوت وشتا الواطه. ها حنا ثاني ندخلوا للتيك توك، ها حنا ثاني ندخلوا للتيك توك. انا ما تطلعليش تجي خفيفة، راكي تكثري الماء ولا راكي تكثري الحليب ولا؟ انا ثاني كنت كيفك حبيبه، انا ثاني كنت كيفك ما تطلعليش، يا راكي تكثري الماء يا راكي تكثري الحليب. هيا ها راني كملت، هيا الشيت ها crème chantilly طلعت. هيا روحوا للتيك توك الشيت، parce que ما غاديش نديرها دروك انا. crème chantilly هي اللي طلعت، غادي نخلو الكيكه تبرد، نكملوها في التيك توك نكملوها. روحوا البنات، البنات please، البنات نسحقكم، نسحقكم البنات اللي ما عندهاش تيك توك طلعت please البنات، please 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 ما تحشمونيش الا بغيتو ربي الشيات. تيك توك تاعي ما يطلع لك، ديري فاطمة زروقي. صاي الشيرات نكملوها في التيك توك. هيا ها لقيت كوزينتي، درت ماشيتي دور crème chantilly هي لي. تيك توك الدعم حبه عمري شفتي كيكبر، الحمد لله والله لا يكبروا بيا، عندي ناس يكبروا بيا ما شاء الله الله يبارك. شيرات خواتاتي صاي غير قاعدة قاعدة قاعدة. تيك توك ما يليقلكش توكلي فيه، يليقلك تقعدي فيه. انا غادي نكوبي منها، غادي نروح، غادي كاينه الشيرات تهلاو في رواحكم. هيا روحوا عندي.